Zip your ride. These niggas scared they doing 50 in a 55. I'm trying to clap on my بخير. اليوم نهار جديد واوليا اليوم ان شاء الله نمشيو نديرو واحد الباربيكيو فواحد البلاصه زوينه بزاف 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 بزاف. وشحال هادي انا كنخمم نتلاقى مع البنات المتتبعين اللي عايشين في فرنسا تما، قولوا لي رايكم في هذه الفكره. قلت علاش لا شي نهار نجمعوا كاملين ناخذوا واحد نديروا واحد الموعد تما، كل واحد فينا يجيب شي حاجه من عنده، يجيب نديروا باربيكيو ولا نديروا غير غوتي تما. شنو بان لكم؟ منها نتلاقاكم ونعنقكم تعنيقه كبيره كاملين، ما كرهتش نشوفكم وحده بوحده، ومنها نتعرفوا على بعضياتنا، منها المهم ندوزو وقيت زوين. الى عجبتكم الفكره ما تنساوش تحطوا لايك ولا تكتبوها لتحت في التعاليق الناس اللي مهتمين، وباش نعرف عاوتاني شحال ديال الناس كاينين عايشين هنا في الريجيون باريزيان، وحتى اللي الا كانوا الناس اللي كانوا يقدروا من يجيو من بلاصه الا كانوا غادي يجيو من بلاصه بعيده علاش لا. ايوا اسيدي عليكم. كنجمع دابا، راني نجمع في اللي خاصني لهذا الباربيكيو. جبت شي معينات كانوا عندي بحال هذا الرونجمون هذا مزيان يكون عندكم، خديته من ايكيا. كديروا فيه هكا لا سلطه الزيتون، اللي كنتو بغيتو تهزوا معكم الزيتون، شي تويشيات هكا في ساع مزيان كيتسد. بالحق انا ما بغيناش نعقدوا الامور، غادي نمشيو نشويو غير اللحم هكا في ساع. ما عرفتش الا قدرت نصاوب لا سلطه نصاوبها، الا ما قدرتش حيت على غفله نضنا وقلنا غادي نديرو باربيكيو. كان ديك الساعه الوقت شحال دابا راه 11، مابقاش عندي الوقت بالمره. يلا نوجد وليدات، يلا نصور اللي خاصني نصورو. دونك الوقت مزير بزاف. وكنا شحال هادي واخدين هاد الكيسان هادو مزيانين يكونوا عندكم للباربيكيو، كيسان تاع البلاستيك بلاصه ما ديو شي حاجه هكا اللي يقدروا يهرسوها، وكتعرفوا الوليدات كيلعبوا يقدروا زعما يلعبوا بالكره يلوحوا عليكم فوق الماعن. اللهم البلاستيك هذا وقيله ب2 €. فيه شحال ديال الكيسان، شي 100 كاس تاع البلاستيك. توا غندير معايا هذا، كنت توا واخداه 3 €. هادو شي طبيصلات هكا كيكونوا ديال ماشي الومنيوم ولكن الومنيوم باربيكيو، كيدار هكا فوق الباربيكيو. كتحطوا فوق منه الا بغيتو تحطوا شي خضره طيب مطيشه، الا بغيتو تحطوا فوق منه اللحم اللي ما كيكونش في الزلاله، كيكون هكا مسرح طويل شرائح ديال اللحم. وغزال كيدار حتى في الفران، غزالين هادو مزيانين كيداروا حتى في الفران. كاش اخبار يا القضيه. خديت هاد السربيتات هادو باش نمسحو بهم في هاد اللون اللي كيحمقني. هادي تاهي هذا واحد الرونجمون صغير كنت واخداه من كارفور، غادي نشوف شنو ندير فيه. اما ندير فيه لاصوص ديال لا سالاد نحطها فيه، ولا شي صوص واحد اخرى ندير فيه صوص باربيكيو، صوص الجيريان يداروا فيه الصوص. هنا عندي طبيصلات ديال البلاستيك تامه، وهنا فيهم 100 طبسيل تما نهزو معايا. وكنظن كنت خديتهم 3 €. غنهز معايا هاد الزليلقات هادو ديال الخشب حتى هما بالحق حنا ما عرفتش دابا على حساب هذيك الشيء، على حساب غادي نمشيو غادي ناخذوا زلالك واجدين ديال الدجاج كيكونوا ديجا مديرين فيهم العطريه وكل شيء. خديت هادو لي كوب على الفو كيشعلوا بهم العافيه. كاينين واحدين اخرين ديال ليسانس ولا ما عرف شنو كيكونوا بيضين، هادوك ما مزيانينش بالمره البنات، كيعطيو واحد الريحه هكا خايبه في الباربيكيو
وكتجي البنه ديال اللحم فيها واحد الريحه خايبه. من الاحسن تستعملوا هادو طبيعيين ديال الخشب. وخديت عندكم هنا ماس تاع البلاستيك، عندكم معلقات صغار تاع البلاستيك، وفرشيطات صغار تاهما، فرشيطات عاديين ماشي صغار تاع البلاستيك. صافي المهم الواحد ما كيبغي يخرج كيشري كلشي تاع البلاستيك ويتهنى باش غير يسالي من ديك الحاجه. الا كانت تعاود تستعمل راه يغسلها، الا ما كانش يلوحها ديريكت بلا ما يصدع راسو ويصدع الوقت. غادي نجمع هادشي ونمشي نشوف الا كنت غادا نقدر نصاوب سلطه كيساع، وغادي نصاوب نشوف الا قدرت ناخذ دي صوص وصافي. نشوفكم هنا شي شويه. بنات ها شنو وجدت الباربيكيو، ما عرفتش يبان لكم ولا لا. درت هنا صوبت لا سالاد، هنا درت ربطت قطعه دواور كبار باش نطيبوها فوق الباربيكيو. انا درت التفاح حمراء وخضراء. انا درت تفاح الاليان قطعته غير هكا، ما لقيت ما صبت فين نديرو، درتو هنا عزيز عليه مقطع هكا. وهنا درت لي كورجيت الاليان، ضروري خصو ياخذ شي حاجه ياكل شي حاجه مفيده وصافي. وبالنسبه لي صوص خديت هاد لي صوص هادو اللي ملي كنمشيو ناكلو هكا برا كيبقاو ما كنستعملوهمش، وانا كنخبيهم باش حتى لو بغينا نخرجوا نديروا الباربيكيو كنستعملهم كيكونوا عمليين هكا. دابا اللي بقى ليا نديرو، الولاد راه لبسوا، الموسيو لبس، انا لبست، جمعت القش، ما بقى والو تقريبا. بقى لينا غير نخرجوا نمشيو ناخذوا نشريو اللحم وداكشي اللي خاص وصافي نبقاو من هنا شي شويه. يلا إليان حبيبي. These niggas scared they doing 50 in a 55. I'm trying to clap them like somebody told them give me 5. I'ma be a half an hour but I told them give me 5. I'm trying to see if you wanna do my pants on. Hey, on a laissé papa derrière. I like to take time. قد في بعدا. السلام عليكم tout السلام عليكم. غادي ندخلوا للكارفور. كارفور غادي ناخذوا واحد العناق باش تما هذيك البلاصه اللي غنمشيو ليها فيها شي طوابل، وبعض الناس كيكونوا حالتهم بحال هذا مسخين والناس ما كيمسحوش ولا. على الاقل يكون عندنا واحد النمط هكا يكون فيها تكون تاع البلاستيك، وصافي غادي ناخذ شي وحده هكا تكون في شي بيه تجي نفيسه ناخذ اللي خاصنا وصافي. عجبوني هاد اللعيبات هادو يداروا في الواحد ملي يخرج يدير بيكنيك ولا انيفرسير على برا. شوف كيفاش دايرين، عجبوني هاد الطويسلات. المنظر ديالهم غزال، حتى تقدروا كاع الواحد ياخذهم ويرسم هكا شي حاجه الوسط، ياخذ واحد الورقه بيضاء ويرسمها ويديرها هنا ويعلقهم بحال الطابلو هكا في لا شومبر ديال الوليدات. فكره ممتازه. تا تروفي وي سي با سا لقيناهم البنات بلاتي، حنا نمشيو نقلبوا عليهم دابا. سو Viens Émir. Attends, Émir. C'est bien mon fils, merci. Tiens, maman.
وصلنا اخيرا. القهوه يبانوا لكم تما اللور. هذيك الطابله هي اللي كنا قانين عليها ولكن خداوها. جينا تسرحنا غير هنا في الارض ماشي مشكل وسط هاد المناظر الجميله الخلابه. واو كيحمقني المنظر هنا. شوفوا كيفاش داير. وهاد لاسين معرفتش كتبان في الكاميرا مزيان بالحق راها كبيره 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 كبيره. ومجرد انكم كتجيو لهاد البارك ماشي هو بارك مي واحد البلاصه هكا فيها الطبيعه عرفتوا كتشموا واحد الهواء كتحسوا باللي راه نقي ديال الطبيعه ما فيش تلوث. هذه هي الخضره درتها هنا حطيتها هنا غنساليو من اللحم نحطها حتى هي في الباربيكيو طيب. وهكا درت الكورجيت باش يتشواو بحال ما هكا يبقاو دايرين ما يدبلوش. صافي البنات انا وجدت كلشي ما بقى ليا غير الخضره حتى هي نطيبها ومازال بعض شي لحيمات خاصهم يطيبوا وبصحه وراحه غيبداو ياكلوا ما حتى جانا الجوع. دابا شحال في الساعه؟ دابا 2:30 وقيله قريبه 3. كل البنات وصلنا دابا لافونتين خليتهم يلعبوا تما غادي غير يلعبوا جوج ديال نسلحق عليهم تانا جو زال. إليان نخ مايليان إليان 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 إني هاي فراي إليان نخ مايليان إليان إليان العشاء ديال اليوم البنات غادي بيناغ كيف كتشوفوا خديت لي زيبيناغ غندير غير شلاضه معاها بلاتي نوريكم. هاد الدجاج هذا كيحمقني البنات الا كنتو دابا نسول راجلي دابا نسولو نرد عليكم من بعد في هذا الفيديو ولا نكتب لكم في شي بلاصه هنا منين كناخذو. عرفتوا البنات الا بغيتو تاخذوا الدجاج يكون ديجا واجده فيه ديك القامه وداك يعني يكون ديجا مصاب خذوا هذا. جربتهم كاملين ما كناخذوش من كارفور. هو كياخذوا من كنوريه لي واحد الواحد عنده واحد الفاست فود
وعجبنا عنده الدجاج وبقى عليه حتى وراه منين كياخدو وكيمشي ياخدو من ديك البلاصه. فالبنات ننصحكم بهذا الدجاج هذا، شريوه غزال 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 بنين. غادي كيصوبوه دي طوندارس هادو كي الصدر ديال الدجاج ماشي الفخذ ديال الدجاج. الناس اللي كيديروا الريجيم كياكلوا اكثريه الصدر ديال الدجاج لانه قليل فيه الدسم، وانا ما يبان لكم لا ما يبان لكم لا قليل الدسم لا حتى حاجه بهذاك الزيت. كيما عليش ماشي مشكل، وماشي بالضروره خصكم ديروه الحاجه في الفران. مره في الاسبوع تقليو الحاجه هكا في المقله ما فيها باس. انا قليته في المقله شهيته في المقله وعاد خلاص مع غناكل مع هادشي لا خبز لا يديك لا يخليك غير مع شلاضه. ما قلت ماشي مشكل نديرو في الزيت، واصلا ما كيشربش الزيت، كيبقى داكشي الزيت غير باش يطيب وصافي. ما راكم عارفين صدر ديال الدجاج ما كيشرب كاع الزيت. كتعجبني البصله الحمراء. عندنا حنا في فرنسا الناس كياخذوا بزاف البصله البيضاء، ما عرفتش علاش كيختلف لوغو ديالهم. هاد البصله الحمراء كيكون عندها واحد لوغو مجهد حسن، ماشي مجهد زعما بن من الاخرى. الخيار البنات بعض المرات كنخليه هكا بالجلفه ديالو، هو ديما خاصو يبقى بالجلده ديالو حيت الفائده ما كايناش هنا، كاينه في هاد البلاصه في هاد الخضوريه هي اللي فيها كاع دوك الفوائد اللي خاصهم اللي خاص تنفع منهم الجسم. وحنا ديما عندنا ديك القضيه غلط، كنحيدوا اي حاجه كنحيدوا لها الجلفه ديالها. الخيار اهم حاجه فيه هو هاد الجلفه. دونك هاد المره غادي نخلي الجلفه ديالو